ممكن نسولها سؤال، واش باقا عزبة؟ يعني سؤال. من حق السي الفقيه هذا السؤال، لا؟ من حقك، ولكن انت واش ما سمعتيهاش في الاول ملي سولتها؟ لا صراحة ما سمعتها الصراحة، والله ما اللي عقلت. كنتي لا كنت في ال live وما سمعتها، الموقع كنت كنتي في ال live، concentré. ولكن ها كنتي انا كنهضر، حنا كنهضروا، ها انت كي كنتي داير. والله اقسم بالله ما سمعتها السي الفقيه، مغيب. والله ما سمعتها. وكو كنتي في ال live معنا بداتك وبعقلك كنتي تسمعها. راني اول سؤال سولتك قلت لها واش عزبه، قالت لك عزبه. المهم عادي سؤال، راك عارف السي الفقيه، عادي سؤال اي واحد يقدر يسول، يعني ماشي شي حاجة، شي كلمة عيب ولا شي حاجة. بالعكس، شوف هذا سؤال من حقك تسوله، ما عندكش مشكل. على مالك راه كاين. شوف انا علاش كنسول، انا بزاف شكون هذه ساره، شكرا، لان بزاف شنو كيديروا. انا واحد السيد طلع معايا هنا واحد المرة، واحد الشاب، راه تكون شفتوا ال live ديالو واقيلا، طلع معايا قال لك تزوج بنت، قالت لي انا سيدي راني عزبه، اسمعني مزيان. السيد منين سميتو عليه، تيسرت الامور وعقدوا وكل شيء، اش طرا السيد منين سميتو عليه، ما لا اله الا الله، ما لا اله الا الله محمد رسول الله. مسائل اللي الانسان اش فهمتي، ما كاينش داكشي اللي قالت لي. زهر مزروع. في الاخر ملي جاي يهضر معاها قالت لي عندي مطاطيه. قال لك اسير بقى يسول واش غمدوزه الحبس ولا لا.